من جديد نحييكم في الجزء الثاني من برنامج احكي بالون. الحديث لا زال مستمرا متواصلا حول المنتخب الوطني. بداية فترة التحضيرات بالدوحة القطرية وسط إصابة لاعبي المنتخب الوطني. فيروس كورونا يكسر ويهدد استقرار المنتخب الوطني تحضيرا طبعا لكان الكاميرون. ما مدى تأثير إصابة لاعبي المنتخب الوطني الأغلبية منهم على مجريات التحضير لكان الكاميرون؟ مصطفى بكل صراحة يكون تأثير كبير اذا من الناحيه العلميه البدنيه الذهنيه. انت عندما الواحد يقعد 3 ايام او 4 ايام ما يتدربش وممكن اكثر، كيف راح تكون حالته البدنيه والنفسيه؟ راح تاثر سلبا على مردود الفريق. يا وين لكان 3 لاعبين او 4. انا الشيء نتمناه انه يرجعوا بسرعه اللاعبين خاصه انه سمعنا انه بالليلي ويعني ناس طوغاي بن عياده وطاحت في بن دبكه ايضا البطوله السعوديه. الشيء نظن الايجابي نشوفوا انه هاد اللاعبين اللي لعبوا المنافسه خرجوا من المنافسه، يعني ان شاء الله ما راح تاثر عليهم كثير عندما يعودوا، خاصه احنا نعرف مستوى الطاقم الفني حتى المحضر البدني هذا مفروغ منه. طاقم متكامل راح ان شاء الله يعمل. انا نظن نتمنى ان شاء الله برك ما يطولش المرض. اذا ما طالش المرض راح يرجعوا لانهم لاعبين مؤثرين. حسن دوخه كلاعب لازلت تمارس كرة قدم، لازلت تتطلع لما لا تكون متواجد مع المنتخب الوطني. هل يؤثر ذلك اليوم على النفسية؟ احكي لي عن النفسية قبل ما نحكي على الحالة البدنية. عن النفسية إذا نتكلموا على المجموعة، يعني أكيد اللاعبين اللي ماهوش مصابين يسمعوا إنه زميل وراه مصاب، أكيد النفسية مش راح تكون بالفعل مش راح تكون يعني 100%، والتحضيرات راح تكون متذبذبه ما تكونش في المستوى. انا شخصيا كنت مرضت بهذا الفيروس وبطبيعتي انا حارس مرمى. صحيح. تخيل انه بعد 10 ايام رجعت للتمارين وكانت صعوبه في التنفس، صعوبه في لياقتك البدنيه. تخيل انه لاعب يعني يلعب 90 حتى 120 دقيقه، يركض حتى 7 كيلومتر في 90 دقيقه، اكيد راح تاثر عليهم. وانا مستحيل انه ما نوافقكش الراي، لانه مستحيل راح يرجع في 4 ايام اللي مرض كورونا. النقاش مفتوح. اقل من 10 ايام مش راح يكون. سامحني الاخ عز الدين، انا قلت اذا تاكدت الاخبار انه مرض كورونا ممكن. لا، هو متاكد لانه داروا المسحه، يعني خلاص مؤكد انه كورونا. مؤكد انه كورونا. لا، في هذه الحاله راح يكون في هذه الحاله منبع الاتحادية اكد ذلك. في هذه الحاله راح نظن ان في هذه الحاله بالماضي راه منصب على خيار اخر. خيار اخر لانه من 10 ايام حتى 14 يوم، وتخيل انه من بعد 14 يوم باش يكون يعني لياقته البدنيه يرجع في المستوى. السؤال المطروح، وراح يضيعوا تقريبا اول مباراه الى كانوا. سامحني، السؤال المطروح، هل يمكن استبدال اللاعبين في هذا انا سؤال نطرحه الاخ. لا، هو من القائمه الافريقيه. هو في هذه الحاله اللي تاع كورونا هي حاله استثنائيه، والاتحاد الافريقي لما عمل 28 لاعب عمل في هذا الاطار 28 لاعب، معناها باللي المدرب عنده تقريبا فريقين وزياده. ولكن بالنسبه للمنتخب الوطني الشيء اللي لازم نعرفوه هو انه اذا كان هذا اللاعبين دخلوا في كورونا اليوم، نظن انا على حسب ما نشوف ان الناخب الوطني عنده فرصه. لماذا؟ لأنه الدور الثاني، لأن المنتخب الوطني سيجتاز الدور الأول، يعني إن شاء الله. لا يمكنه أن يكون أقل من 16 فريق، يعني 16 راح يتأهلوا من 24، يعني الأوائل زائد 4 على المرتبة الثالثة. الدور الثاني يبدأ يوم 23 جونفي، يعني الدور الثاني ما زال له 25 يوم. صحيح. 25 يوم، يعني ممكن جدا أن الناخب الوطني عنده فرصة أنه يسترجع عدد من اللاعبين. ونظن باللي المنتخب باللي الفريق الوطني باللاعبين اللي موجودين حاليا الموجوده ممكن لا، في قائمه موسعه بامكان استبدال الاسماء. كان في السؤال اللي سالته يعني استبدال الاسماء، لكن لو تستبدل هل ممكن استعمال قائمه فوق 28؟ مستحيل. لانه لو تستبدل الحين بالليلي وتستبدل بونجاح من بعد من القائمه الافريقيه، اذا ما تسترجعهمش من بعد ما تروحش تلعب بهم في الدور الثاني على الاقل. لكن هما
الكورونا 10 ايام، يعني لازم ياخذ حتى الاحتياطات انه باللاعبين والستاف ميديكال. ولكن اخي عز الدين ما تقدرش تدخل اللاعبين في المجموعه درك، لازم بعد 10 ايام بس ولا ينقلوا العدوى. ولكن اخي عز الدين بعد مثل ما قلنا 25 يوم اظن حتى لو 10 ايام، حتى لو 10 ايام انا ما كان يعني ما كان المدرب انه يفكر لو مثل 25 يوم راح يعني يعملوا معاهم كما يقول لك يستناوهم باش يرجعوا يستعملهم ان شاء الله تكون تاهل. انا نظن في المباراه الثانيه يقدر يستعملهم. اذا كان في المباراه الثانيه يعني شيء الدور الثاني تقدير في المباراه الثالثه، ولكن الدور الثاني قلت مازال عليه 25 يوم، يعني 25 يوم عنده فرصه وعنده لاعبين اللي يقدر يجوز بهم الدور الاول. ولكن الشيء اللي كمان اللي من المفروض تكلمنا عليه احنا قبل، انه هو كان يجب الغاء هذه البطوله او تاجيلها. هذا المشكل اللي كان مطروح، ولكن دخلت امور اخرى غير رياضيه يعني بصراحه. مثلا اللي فرض يعني شوف الكاميرون هذا ملي خذا البطوله وهو في تاجيلات. صحيت. وقع حتى انه تاجيل يعني بسبب انتخابات رئاسيه ولكن الان جات ظاهره كورونا تم تاجيل سنه، ومن بعد عدم الاستعداد كاميرون. والان انت تصور انه الان من 24 فريق يكونوا 10 مثلا عندهم مشاكل تاع كورونا هذه تاع اللاعبين. اذا خذينا 5 لاعبين في كل منتخب عندنا 50 لاعب كورونا يلعبوا في البطوله. نظن بلي هذا مشكل كبير، وانا ربما من اسبوع يقدر يكون قرار لا يقدر يكون قرار بتاجيل وتوقيف، لانه على بالك كل شيء ممكن نحفظ. لا لانه في هذه الحالات هذه، لانه نعطيك انا مثلا في سابقه انه في بطوله الشباب 97 الاتحاد الافريقي طلب تقرير من المنظمه العالميه للصحه، يعني الواماس عطاو لهم تقرير قال بلي مستحيل يجرى هذه البطوله، فهمتني؟ يعني الان احنا عندنا معلومات على المنتخب الجزائري، ولكن ربما كان منتخبات اخرى ما حبش تتكلم عن اللاعبين اللي عندهم كورونا. هذا هو المشكل. أنا أظن مع كلام جاتني في أظن أن الاتحاد الأوروبي راح يسعى لهذا الشيء، راح يستغل هذا واظن انه بتواطؤ مع اطراف من الكان، يعني اعضاء في الكاف. اتحدث عن لقجه، اتحدث عن هاني بوريده، اتحدث عن اطراف تريد اليوم تاجيل الكان. لولا ايطو، حتى جمال بالماضي اليوم اتنا في الندوه الصحفيه على صامويل ايطو قال لولا ايطو لا الغيت كان 2022. ولهذا اسمح لي خوتي لهذا انا نظن راح يكون سلاح قوي للاوروبيين باش يسعوا لتاجيل بهذا السباج. عزلين دوخه. انا نقطه حتى ما ننساهاش لانه ممكن ما سلطوش عليها الضوء، اللي هي خصوصا الجماهير الجزائريه اللي متنقله، اللي تنقل الكاميرون يشوف مباراه. ماهوش فقط يعني الفيروس كورونا اللي هدد، حتى مرض الملاريا منتشر هناك بكثره، واحنا كلاعبين ولا يعني كمنتخب يعني ناخذ الادويه، لكن المناصر لما يروح هناك وما يستشيرش الطبيب وما ياخذش الادويه تاع الملاريا راح تكون نقطه جد مهمه. ازمه اخرى. مده 10 سنوات ولا كاين حتى سنتين حتى 10 سنوات تلقيح الافريقي 10 سنوات في 10 سنوات، فلا بد من التلقيح ولا بد من اخذ الملاريا طيله مدة إقامتك في الكاميرون، أسبوع بعد ما ترجع من الدولة يعني. سنتحدث عنها طبعا في العدد المقبل بحولها. سؤالي حول التأجيل، في كل مرة ستؤجل. هل اليوم الاتحاد الأوروبي الأندية الأوروبية لها ضلع اليوم في هذه التأجيلات لولا وجود أسطورة إفريقية هو صامويل ايطو؟ والله نظن أنه لما نصب نفسه بنفسه في الاتحادية الكاميرونية أنا ما نظنش أنه راح شوف كمال هذه قضية ايطو ما ايطو، يعني هذا نظن هذا باللي ما عنده حتى معنى في الحقيقة. علاه؟ لأنه قرار إقامة بطولة إفريقية وبطولة عالمية هو قرار دولة. ريزون ديتا. صحيت. فهمتني؟ وسبق في التأجيل الأول رئيس الجمهورية تاع كاميرون بول بيا اللي قبل باش تأجل البطولة قبل دي كورونا، ولكن هذه المرة هذه قضية دولة، هم اللي فرضوا على الاتحاد الإفريقي. والدليل على ذلك أنه رئيس الاتحاد الإفريقي لكرة القدم السيد باتريس موسيبي التقى برئيس دولة كاميرون قبل هذه قضية ايطو. لا صح، كان تأثير من طرف الاتحاد الأوروبي، الأندية الأوروبية. لا هذه قضية واحدة أخرى. الاتحاد شوف الأندية وزن ايطو أيضا لعب دور أيضا في عدم تأجيلها. الأندية الأوروبية كانت دائما ضد البطولة الإفريقية، حتى نتفق، كانت دائما ضد، كانت تقام في مارس كانت ضدها.
اليوم هذه الاتحاديه فوزوان كان الافريقيه ضدها. نقولوا اتحاديه ضعيفه نعم. حفيظ، هذه الاتحاديه نقولوا ضعيفه مقارنه بعيسى حياته. لا مش قضيه ضعيفه، لانه الان لي زونجو تبدلوا، فهمتني. الانديه الاوروبيه الان تقول لك انا مثلا، وخاصه في الفتره هذه قضيه كورونا، نقول لك انا اللاعب يروح يريح شهر ويزيد يريح 15 يوم في الحجر، صحيح. 45 يوم يعني كثير. يعني هما من قبل كانت عندهم اعتراض، ولكن هذه المره هذه الاعتراض تاعهم كان اقوى، واستغلوا كما قال مسيو كويسي، استغلوا قضيه وزيد اهميه لاعبين الافارقه مصطفى كويسي اليوم في الانديه الاوروبيه كاع عندهم وزن. اكيد هذا يزيدنا فخر احنا القاره الافريقيه، انه شوف الضجه اللي راهم يبكوا علينا. يبكوا علينا. عاود هذه فخر. فخر. هل في امريكا اللاتينيه البرازيليين الارجنتينيين يقولوا لهم كوبا امريكا ما تلعبوهاش لو جات تلعب في شهر جونفي؟ نظن لا. نعتقد لا. لا. لكن هذا الفخر لم ينعكس على الاتحاد الافريقي اللي بقى راهنه ضعيفه. انا نتمنى يكونوا عندنا 100 ايطو صحيح الاتحادات الافريقيه باش صح القرار كان سياسي وكان، ولكن رئيس الدوله الكاميرونيه من يجسد له هذه، هل هو اللي راح يتكلم يشوف الراجل المناسب اللي هو ايطو، اللي راح نتمنى يكون كل الاتحادات مثل ايطو. قصدي حول هذه النقطه. صورة ايطو يعني موضوعة في الشاشة. يعني إذا تكلمت على الاتحاد الكاميروني بقيادة ايطو، فأكيد راح تكون عنده وزن في الدولة الكاميرونية، وبالنسبة له إخفاق إذا تم التأجيل. كان. طبعا قبل أن نستمع لجمال بالماضي يتحدث حول لا بوليميك اللي صارت هذه الايام 33 39 تهويل وما شابه ذلك 24 22 على كل كان تصريح للمدير او المانجر العام حول 39 مباراه، وكان تصريح لمكتب الاعلام حول 33 مباراه. فلماذا هذا التهويل وخلق البلبله داخل تربص ومعسكر المنتخب الوطني؟ يعني الظرف ليس ظرف خلق هذه البلبله داخل هذا المعسكر، اتحدث عن معسكر المنتخب الوطني. قبل ان نستمع الى التسجيل حفيظ طرحت لك سؤال في الجزء الأول حول التنويم المغناطيسي من طرف بعض البلاطوهات العربية، المنتخب الأقوى، المنتخب المرشح، المنتخب الذي سيتوج. أتحدث طبعا عن المنتخب الجزائري. هل ترى هذا هو تنويم مغناطيسي من طرف الإعلام أم هي الحقيقة؟ أنا مش موافق تماما مع الكلام تاعك هذا. معلش قضية التنويم هذه حقك. أنا لا أؤمن بهذه. لماذا؟ لأنه لما يقولون المنتخب الوطني هو فريق قوي، ولما يقولوا فريق مرشح هذه حقيقة. صحيح. هذه حقائق. جيد. الآن ما يقدرش يسمى كيفاش ينوموا فريق اللي فاز بالبطولة وعنده شحال مباراة ما خسرش وعنده أسبوعين فاز بالكأس العربية. هذا نظن باللي هذا كلام تاع صحافة، فهمت؟ هذا كلام صحافة تاع استهلاك، تنويم ما تنويم. المنتخب الوطني الآن أنا تابعت الندوات الصحفية تاع المدربين كلهم يعترفوا أنه حاليا ومن 2019 هو أقوى فريق. يقدر ما يفوزش بكاس افريقيا 2021، هذا ما نتمناوهش، ولكن يبقى فريق قوي، يبقى فريق انه يبين انه كره القدم الجزائريه استطاعت في ظرف قصير ان تسترجع القوه تاعها مقارنه بالمنتخبات الاخرى. تنويم او لا تنويم انا لا. خلينا نخرج من التوب المنشط دوك انا نجاوبك. نقول لك تنويم. لماذا التنويم الاخ حفيظ زميل حفيظ المحترم؟ لانه ذهنيه نفسيه اللاعب الجزائري لما يشحن يقدم ما لديه، ما حدث في أمدرمان، ما حدث في مباريات مصرية، وعندما يدخل بتوب المرشح يعني نفسية اللاعب الجزائري سيجيب في هذا السؤال عزدين دوخا تخليه يدخل بهذيك لا كونفيونس، ما كانش هذيك الحرارة، ولكن ما كانش هذيك الشحنة. لذلك والله شوف نعطيك عن من زاوية مصطلح أخرى. تنويم المغناطيسي. نعطيك من زاوية، كل شيء ممكن. الزاوية هذه نعم. نعطيك من زاوية أخرى. حتى لو يكون هذا التنويم المغناطيسي اللي نتكلموا عليه واللي ياخذ من وقتنا، أنا نقول لك يزول في لحظة واحدة. اللي هي في النشيد الوطني. الله اكبر الله اكبر، قسما بالنازله المحقات. والله كل شيء يزول صدقني. وهو كذلك عز الدين دخان. نستمع لهذا التسجيل ثم سنتحدث حول هذا الموضوع. Très la série. Moi déjà qu'on soit d'accord. Elle dit que la série, qu'est-ce qu'elle représente? C'est ça le plus important pour moi. Si c'est que des records pour des records, c'est bien. C'est bien pour le terrir. Il ne faut pas que je pense qu'à moi ou dire il y a l'Algérie. Demain, si l'Algérie, ce drapeau-là, comme ça, comme dans tous les livres de records ou quoi, et on voit l'Algérie numéro 1 comme ça, et en dessous on voit l'Italie, le Brésil, je sais pas, l'Allemagne, la France, toutes ces sections, tu dis waouh, qu'est-ce que c'est? L'Argentine, حاجة fort.
Voilà, tu peux, c'est un truc pour l'Algérie, donc c'est pas une question de شخص واحد. On passe, les entraîneurs ils passent, les joueurs ils passent, les trucs à d'autres جيل يجوا. Donc حاجة مليحة للبلاد. ولكن moi ce qui m'intéresse le plus là-dedans, قلتها لكم plusieurs fois, c'est la constance. Ça veut dire, qu'est-ce que ça démontre? Ça démontre que tu as été constant, ça démontre que tu as vraiment, mais après Botola, après un trophée ou après un succès, tu es tombé, comme ça arrive à beaucoup d'équipes. À beaucoup d'équipes. Je l'avais décrit après 2014, après 2010, il y a toujours c'est le truc de la coupe l'Allemagne en 2014, 2018, elle sort au premier tour. Donc c'est ce genre de, ça arrive beaucoup. Si vous regardez dans l'histoire du football, ça arrive beaucoup. C'est souvent après un grand succès, une euphorie, on a du mal à se remettre au travail. طبعا الجواب كان صريح طبعا من الناخب الوطني. تحدث المناجر العام، بعدها تحدث المكلف بالاعلام. لا اعتقد الوقت لا داعي لوقت خرق البلبله اليوم حول 33 39 واطراف تريد ان تخلق شحنه ما بين المكلف بالاعلام وبين المدير او المناجر العام للمنتخب، لانه الوقت هو وقت التحضير ووقت الجديه حتى نضع المنتخب الوطني في احسن رواق وفي احسن ظروف. حفيد هو تكلم، هو جاوب. يعني هذه قضيه 33 و34 ومباراه بدون هزيمه هي في الحقيقه شيء كما نتكلم بالماضي، شيء جيد للمنتخب الوطني من الناحيه النفسيه والذهنيه، ولكنه لا يربح المباريات. يعني المباريات تربح على الميدان. صحيح. يعني ما يلزمش الان نظن باللي كي ما خسرش المنتخب الوطني 33 معناها يقدر ما يخسرش 53. أكيد. يقدر لي ريكور سون في بور اتر باتو. صحيح. داكور. دونك هذه القضيه هذه لازم تترك جانبا. المنتخب الوطني يفكر في دوره ستستمر 27 يوم يكون فيها هو الافضل ان شاء الله. ان شاء الله. عز الدين دوخه. الدورة 2019 يعني فزنا بها بدون خسارة. في الدور الأول يعني ما خسرناش، كل المباريات فزنا بها. صحيح. إذا كنت يعني رافد على كتافك ثوب البطل فلازم تفوز بكامل المباريات. هذه مصطفى كوسي. والله العظيم نقول لك انه الحين هما في التربص. والله عقل اللاعبين. ما صارش فيها لا بوليميك مصطفى. حتى صرات هذه اكيد. المفروض ما كان تفاهات ما يخرجوش للاعلام يخرجوش الاعلام 33 34. المفروض ما تخرج في هذا الظرف تقول شحال ربحت ولا شحال يعني التضارب المفروض كانت صارت غلطه، هذه صارت غلطه. صحيح. ولكن احترافيه اللاعبين والطاقم الفني. نقول لك انا خارجين على هذا الموضوع وراهم منصبين كيف دوك ها عنده مشكل كورونا، عنده يقول انه مشكل، ولكن المشكل هذا تاع حتى لو صارت ضجه علينا احنا في الوسط، ولكن في وسط المجموعه الحين هما داخل النزل وفي الميدان مركزين على كيف يكون يوم المباراة الأولى، كيف يكون حاضر لهذه المباراة. حفيد، فيروس كورونا هل سيشكل خطر على تأجيل هذه البطولة الإفريقية؟ والله لو تتواصل ارتفاع عدد الإصابات في كل المنتخبات مثلا؟ لا نظن هما، أنا قلت لك أنا هما لما عملوا القائمة تاع 28 كانوا خذوا احتياطاتهم وعارفين ربما، ولكن لما عملوا القائمه تاع 28 ما كانش مطروح تاع الفيروس الجديد هذا تاع سريع الانتشار، ما كانش مطروح. ولكن نظن باللي ما بقاش مجال الان لتاجيل، وستقام البطوله باي ثمن. ولكن نظن باللي 28 لاعب اذا كانت الاحتياطات كلها موجوده وكل شيء، نظن ما يطرحش مشكل الا اذا حدثت تطورات اخرى. الله عندي سؤال. اذا كان لاعبين يعني اللاعب يعني في المنتخب ولا في المنتخبات الاخرى، هل الاتحاديه الكاميرونيه والدوله الكاميرونيه تسمح بدخول لاعبين عندهم كورونا؟ لاعبين اللي يكونوا ثبت ضدهم كورونا في المكان تاع التربص، يبقوا في المكان وتقام عليهم حراسه طبيه، يبقوا خارج البلاد، خارج الكاميرون. لا مثلا السؤال مثلا الحين هم في القطر، إذا بقى كيف حاله؟ لا هو شوف، هو قبل ما يتنقلوش مع المنتخب. هل يتنقلوا ولا ما يتنقلوا؟ لا هو قبل ما تقبل الاتحاد الافريقي باقامه البطوله في الكاميرون طلبت، وهو التاجيل كان يوقع على المشكل تاع البروتوكول سانيتير. يعني طلبت يعني بروتوكول طبي قبل، كان المفروض يتقدم الاتحاد الافريقي
قبل ما يمضيوا لهم على اقامه جيد. البطوله. البروتوكول هذا تقدم هذا وفيه تفاصيل، في تفاصيل انه اللاعبين لما يدخلوا يكونوا في عزله وكل شيء، ولكن لا يسمح لهم يعني بالاختلاط او باللعب ولا حاجه الا في حاله ما تكون تقارير طبيه تنفي هذاك الامور. للحديث بقي حول هذا الموضوع. في الجزء الثالث سنتوقف للحديث عن اللاعبون والكان. سنأخذ الإسقاط والتجربة من تجارب عز الدين دوخة طبعا مع مشاركته مع المنتخب الوطني في الكان. ماذا يدور في الكواليس؟ أتحدث عن التحضيرات، كيف تجرى التربصات، البعد عن الأهل، التواجد مع اللاعبين لمدة 27 إلى شهر كامل، كيف تسير تلك الفترة من ناحية النفسية وحتى الذهنية. ابقوا معنا لا تذهبوا بعيدنا.